ناري اش هاد البيت، ناري ما يمكنش، ناري هربوا لي انا الطنان هذا. واش هاد البيت كيتماركا؟ هاد البيت ما كيتماركاوش، هادشي كيتماركا في الخيال العلمي. فين يبان بيت ديال البلايلي؟ هذا فات البيت ديال البلايلي بسنوات ضوئية. هذاك مازال جاية مهزوزه، هذا هزها من الارض ضربها كوانسا الجول ضرب راسو مع ال poteau. تخيل معايا في finale كاس العرب وضربها من تمايا، راه خاص تكون بزاف كواري بزاف. واش دعوة الله الدري هذا ما يستحقش انه يتواجد في كاس افريقيا؟ راه حشومه وعيب وعار. اليوم حريمات، او في الشوط الاول بعدا حريمات بيرلو ما يمكنش، ما يمكنش الله لا حشومه. حريمات حتى هو ما يمشيش باش ما يمكنش، راه ما يمكنش. من المستحيلات السبع ان هاد اللعابه هادو ما يمشي فيهم حتى شي واحد ال Coupe d'Afrique. وكاينين عندنا حنا لعابه اللي الفراقي ديالهم باغيين يتهنوا منهم، الفراقي ديالهم في اوروبا باغيين يتهنوا منهم، الجمهور ديال الفراقي ديالهم داير ليهم حاله باش يجريو عليهم في الانتقالات الشتوية. ولكن مع الاسف السي الركراكي كيعطي الفرص المعاقين، كيعطي الفرص اصحاب اعاقه. اما اللعابه الكويريه، الرجال اللي بالنفس ديالهم، اللي كيدافعوا على البلاد ديالهم، لا ما يمكنش. عندك passeport خضر؟ لا ما يمكنش تلعب معنا، خاص يكون عندك passeport احمر.